عندك غير 2.5 مليون وبغيتي خاتم en diamant. اليوم غادي نوريك deux modèles اللي غيكونوا في هاد le budget واعرين. Le modèle الاول un modèle cathédrale، فيه une centrale اللي فيها 0.3 carats و pavé من الجناب. هاد le modèle massif، يعني صحيح بزاف، وفيه les quatre griffes اللي شادين la centrale صحاح وباينين. Bien sûr la brillance ديال حجره وحده كتكون واعرة بزاف، وهاد le modèle ممكن يتلبس مع une demi-alliance اللي غادي تجي معاه زوينة بزاف. هاد le modèle كيبقى ب 25000 درهم، 2.5 مليون. Le modèle الثاني حتى هو فيه une centrale ديال 0.3 carats، ولكن هذا فيه un halo اللي داير على la centrale، يعني انهم كيبينوا la centrale كبر من الحجم ديالها، و bien sûr فيه un pavé في الجناب اللي كيبينوا très élégant. هاد le modèle تا هو ممكن يجي مع une demi-alliance اللي غادي تجي معاه زوينه، وحتى فاش كيتلبس بوحدو كيجي واعر. وهاد le modèle كيبقى حتى هو ب2.5 مليون. الا كنتي اول مرة كتشوفني، partager les vidéos باش يطلعوا للناس اخرين.